الأخوة، تحية التربية والاحتفاء ومساء الاعتراف. أدعو زملائي وزميلاتي وضيوفنا الأعزاء وكل الحضور الكريم والكرام، حللتم أهلا ونزلتم سهلا. وأكون مع الشاعر أحمد شوقي: قف للمعلم وف للتبجيل، كاد المعلم أن يكون رسولا. أدعو الكرام ليقفوا للأفاضل والفضليات المحتفل بهم. وقفة اعتراف وامتنان وشكر وتقدير، شكرا لكم أيها الكرام. الحضور الكريم، دمتم متألقين ودام لكم القلق والفرح والسرور. القصيدة بعنوان مهدات بعنوان إشراقة قمر. إشراقة قمر. أشرقي لدمي يسيل عبر الأقلام، نوارة عشقي قصيدة شعر للحرائر، على بياض الأوراق تتشابك الألوان أمامك، استل ريشتك خطا عتاقي، استل ريشتك خطا بثاقي، بالأخضر بالأحمر بالأسود، لوحة فن تشع بالانعتاق. أشرقي من عتمة الدرب العتيق، للنار ينفخ أنفاسي نوبة حنيني واشتياقي، من أسرار الكون للعود يعزف أنغامي، تداعب الأوتار تداعب الأوتار فتنساب أغنية بأعذب الألحان وأرقي، موالا جبليا أمازيغي إحساسي، رقصة تتماير بالأعناق. أشرقي من عتبة الدرب العتيق، للأحرف تتلاعب في خيالك، أنسج قصة احتراقي، متخيلة أو من وحي الواقع، غربية الروح أم من الشرق، اطوي صفحات النسيان، لاعب سحر الكلمات وتذوقي، أهديك ألف تحية وسلام على نبل الإصرار والتألق، أوسمة التشريف لوحات التمجيد، أوشكك بكل استحقاق، النصب التذكارية حروف الذهب تخلد اسمك تخلد اسمك كالقمر المشرق. إشراقة قمر لطلغري، شكرا لكم.